السؤال ثلاثة في التمرين ثلاثة ديال قابلية الاشتقاق نكملو. هنايا عندنا الدالة اف دو اكس تساوي الجذر ديال اكس ناقص جوج لكل أس اثنان. وعندنا هنايا النقطة اللي غادي ندرسو فيها قابلية الاشتقاق هي جوج. أول حاجة غادي نحسبو الصورة ديال جوج لأن غادي نحتاجوها كي قلنا في النهاية اللي هي صفر، يعني غادي نعوضو اكس هنايا بجوج، جوج ناقص جوج هي صفر، وصفر سواء الأس ديالو ولا الجذر غادي يساوي صفر يعني هي صفر. دابا هنايا الا لاحظتوا هاد الكتابه تقول طرح عليك واحد التساؤل، علاش هنايا ما يختزلوش هاد اس مع الجذر ويعطيونا الداله اف دو اكس تساوي اكس ناقص جوج. هنايا كاين واحد المشكل اللي هو هادي ماشي سهله انك باش تختزل وتقول بان هاد جوج تختزل مع الجذر كي قلنا. الا كان عندنا الجذر هاد الكتابه بحال هكا خاصني نعرف الاشاره ديال هادشي اللي لداخل. الا عرفنا الاشاره ديال هادشي اللي لداخل غادي يكون حاله موجبه وغادي يكون حاله سالبه. الا عقلتو دائما تنعطي بمثال ديال عدد، العدد ديال بحال دابا ناقص جوج، هادي كنت هاد المثال درتو شحال من مره، ناقص جوج اس جوج و اثنان اس اثنان ودرنا ليها الجذر، هادو راه تيتشابهوا، حيت هنايا هادي اثنان اس اثنان هي ربعة وهادي ناقص اثنان اس اثنان هي ربعة، يعني بيكون هادشي داخل الجذر، هادي بتكون داخل الجذر، يعني ربعة داخل الجذر، ربعة داخل الجذر، يعني الجذر ديال ربعة هو جوج، يعني هادو راه متساويين. وعاوتاني هنا غادي يديرو لنا هاد المشكل، الا درتي هكا حيدتي الاس مع الجذر غادي تبقى ليك جوج، حيدتي الاس مع الجذر غادي تبقى ليك هنا ناقص جوج، يعني خاصنا نعرفو الاشاره ديال الداخل كي داير باش نفرقو ما بين اش من حاله عندنا، واش سالب ولا موجب. داكشي علاش هما خلاو هاد الكتابه الاس مع الجذر. حنا الا حيدنا الاس مع الجذر غادي نبسطو دابا هاد الداله باش نحسبو النهايه، غادي نبسطوها كي قلنا، غادي نحيدو الاس مع الجذر، ولكن اش غادي نديرو؟ غادي نديرو القيمه المطلقه، لان القيمه المطلقه الا ما عرفتيش العدد واش موجب ولا سالب، يعني الا كان هادشي اللي لداخل موجب فان القيمه المطلقه ديال اكس ناقص جوج هو اكس ناقص جوج، والا كان هادشي اللي لداخل سالب تنزيدو ليه واحد ناقص، وهادشي كامل تيتجمع في القيمه المطلقه ديال اكس ناقص جوج. يعني الكتابه ديال القيمه المطلقه تجمع هاد الحالتين بجوج. ونقدر نبسط الداله، دابا بسطنا الداله من هنا لهنا كتبناها على شكل قيمه مطلقه، ونقدر نحيد القيمه المطلقه لانني بنحسب النهايه، والنهايه ما يمكن لياش نخدم بالقيمه المطلقه، غادي نحيدو حتى هذا الرمز ديال القيمه المطلقه، غتولي كي قلنا خاص يكون عندي هادشي اللي داخل موجب. كي قلنا الا كان داخل ديال القيمه المطلقه موجب تنحيد القيمه المطلقه وتيبقى العدد نفسه، يعني هنايا اكس ناقص جوج تتبقى هي اكس ناقص جوج الا كان هادشي اللي لداخل اللي هو اكس ناقص جوج موجب، هاي الا كان هذاك الشيء موجب اللي داخل القيمه المطلقه، وتنحيد الرمز ديال القيمه المطلقه وتنزيد واحد ناقص هي هادي الا كان هادشي اللي لداخل ديال القيمه المطلقه اللي هي اكس ناقص جوج سالب، هو هذا الشرط. صافي دابا هنايا ملي كتبنا هاد المرحله هادي غادي نكملوا الحساب وغادي نعوضوا، غادي نخرجوا هنايا القيمه ديال اكس، حنا بغينا اكس اش تنتمي، غادي ناقص جوج غادي نجيبوها لهاد الطرف بتولي هي جوج هنا، وهنايا ناقص جوج غادي نجيبوها لهاد الطرف غتولي جوج هنا. يعني دابا الداله ولاو عندها جوج ديال الاشكال، شكل عندها جوج ديال الاشكال، شكل الا كان اكس اكبر من جوج بتكون عندها واحد الشكل، الا كان اكس صغر من جوج غادي يكون عندها واحد الشكل اخر. نحسبوا دابا النهايه. دابا الا بغينا نحسبوا النهايه عند جوج، دابا هنايا الداله معطيانا ان نحسبوا النهايه عند جوج. دابا الا بغينا نحسبوا النهايه عند جوج، الا لاحظتوا هنايا في جوج كاينين جوج ديال الحالات، كاين الاعداد اللي كبر من جوج وكاين الاعداد اللي صغر من جوج. يعني هنايا غادي نحسبوا النهايه على اليمين ديال جوج وغادي نحسبوا النهايه على اليسار ديال جوج. هنايا داكشي اللي كتبنا هنا نحسب النهايه على اليمين وعلى اليسار عند جوج. داكشي علاش؟ لان هنايا ولاو عندنا جوج ديال الاشكال ديال الداله في هذا المجال. هنايا حساب ديال النهايه على اليمين غادي نكتبوا النهايه ديال اكس يؤول الى جوج زائد، يعني على اليمين ديال جوج، ديال اف دو اكس ناقص اف ديال جوج على اكس ناقص جوج. اف ديال جوج حسبناها هي صفر، والداله هنايا الشكل ديال الداله اللي غادي نخدموا به قلنا على اليمين ديال جوج، على اليمين ديال جوج غادي نرجعوا لهنا الشكل ديال الداله على اليمين، يعني الاعداد اللي اكبر من القيمه ديال جوج بشويه، يعني قراب من جوج ولكن اكبر من جوج، القيمه ديالهم قريبه لجوج
يعني اكس اكبر من جوج. هنا فين كاينين هذوك الاعداد اللي اكبر من القيمه ديال جوج بواحد شويه، وهما قراب للعدد جوج. يعني هنا يعني غادي نخدموا بهذه الداله هذه اللي هي بهذا الشكل ديال هذه الداله اللي هو اكس ناقص جوج، هو اللي غادي نحطو هنا، هو اكس ناقص جوج مقسومه على اكس ناقص جوج. وغادي نحسبوا دابا النهايه عادي. هنايا الصفر غادي نحيدوه، غادي يبقى لنا اكس ناقص جوج مقسوم على اكس ناقص جوج. هنا غادي نختزلوا هذه مع هذه، الا اختزلتيهم اش تيبقى واحد. يعني النهايه دابا على اليمين خرجت لينا، على اليمين ديال جوج خرجت لنا عدد حقيقي، يعني ان الداله قابله للاشتقاق على اليمين عند جوج، وتعني ان منحنى الداله اف يقبل نصف مماس. علاش نصف مماس؟ لان تندرسو غير على اليمين ديال جوج، تقبل نصف مماس معادلته تتبقى المعادله نفسها اللي تيتبدل هو هذاك العدد المشتق، تنوليو تنسميوه اف بريم دغوات دو ا، يعني العدد المشتق على اليمين ديال افصول نقطه ا اللي هو جوج. هنا في هذه الحاله خرج لينا هذاك العدد المشتق على اليمين ديال افصول نقطه ا، خرجنا تيساوي واحد. هو هذا غادي نوضعو ا تساوي جوج، وغادي نعوضو في المعادله ديال هذا المستقيم. ها هي عوضنا ا بجوج هنا في المعادله ديال المستقيم، وغادي نحسبوا هنايا اف ديال جوج خرجت لنا صفر، اف بريم ديال دروات هذه هي اللي خرجت لنا من النهايه هي واحد، و اكس ناقص جوج مضروبه في اكس ناقص جوج. واحد مضروب في اكس ناقص جوج راه هو اكس ناقص جوج. هذه هي المعادله ديال نصف مماس على اليمين عند الافصول ديال نقطه جوج. دابا نشوفوا على اليسار، حساب النهايه على اليسار غادي نديروا اكس يؤول الى جوج ناقص، يعني على اليسار ديال جوج يعني الاعداد اكس يؤول الى الاعداد يعني الى جوج، ولكن الاعداد اللي قريبه جدا القيمه ديالها من جوج، ولكن اصغر هي من جوج، اصغر القيمه ديالها اصغر من جوج. غادي فين غادي تكون؟ غادي تكون هنا اكس اصغر او يساوي جوج. يعني غادي نخدموا بهذا الشكل ديال هذه الداله اللي هو اكس ناقص اكس زائد جوج، ولا نخدموا بهذا الشكل هذا ناقص بحال عملنا بناقص ناقص عامل اكس ناقص جوج. غادي نعوضوهم هنايا، عندنا اف دو اكس ناقص اف ديال جوج على اكس ناقص جوج. غادي نعوضو اف دو اكس بالقيمه ديالها اللي هي ناقص اكس ناقص جوج. قلنا الصوره ديال جوج هي صفر، يعني بلا ما نكتبوها غنكتبو ناقص صفر هنا، ولتحت كاينه اكس ناقص جوج. عاوتاني نفس الشيء غادي نختزلو باكس ناقص جوج مع اكس ناقص جوج، غادي يبقى لنا ناقص واحد. يعني الداله عاوتاني النهايه عفوا خرجت لينا تساوي عدد حقيقي، يعني أنا الدالة قابلة للاشتقاق على اليسار ديال جوج، هي غوش على اليسار، ومنحنى ديال الدالة يقبل نصف مماس على اليسار عند النقطة جوج. المعادلة ديالو هي هذه، تكتب على هذا الشكل، تنبدلو غير هذه تنديرو هنايا العدد المشتق على اليسار، وتنوضعو ا تساوي جوج اللي هي y تساوي اف ديال جوج زائد اف بريم غوش ديال جوج في اكس ناقص جوج. هنا اف ديال جوج هي صفر، اف بريم غوش هي اللي خرجت لينا من النهاية هي ناقص واحد، مضروبة في اكس ناقص جوج. غادي ننشرو ناقص واحد هي ناقص اكس ناقص واحد في ناقص جوج هي جوج. إذا هذه هي معادلة ديال نصف مماس على اليسار. إلا لاحظنا واحد الملاحظة دابا نشوفو، حيت هما سولونا على واش الدالة قابلة للاشتقاق في النقطة جوج، حنا مشينا درنا قابلية للاشتقاق على اليمين وعلى اليسار، وتنقارنوا القيم اللي خرجوا لنا على اليمين وعلى اليسار. القيمة اللي خرجت لنا على اليمين في النهاية خرجت لنا هذه واحد، والقيمة اللي خرجت لنا على اليسار خرجت لنا ناقص واحد. يعني القيم مختلفين. إلا كانوا القيم مختلفين كاينه واحد الخاصية تقول لك بأن إلا كانوا القيم مختلفين يعني أن الدالة غير قابلة للاشتقاق عند جوج، عند أفصول نقطة جوج.